Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. دونك نكملوا الدروس ديالنا، ما بقى لينا والو باش نساليو هاد لا سيكونس هادي. نبدا ندير لكم الدعم التمارين، نبداو نديرو امتحانات، نماذج الامتحانات يعني نتافونساو دابا نخدموهم من دابا. كاين اللي يدير امتحانات دابا، كاين اللي يدير امتحانات ورا العطله. دونك نتافونساو حنا باش نخدموهم باش يجيكم ساهل الامتحان. كاين اللي حتى كيدوز امتحان كيف كنلقى في لي كومونتير حتى كيدوزو امتحان عاد كيشوفوا هاد الامتحانات اللي خدمتهم. دونك دابا نتافونساو من دابا نخدموا نساليو الدروس ونبداو دابا ندربوا على الامتحانات باش ما تلقاوش مشكل. دونك نشوفوا في هاد في هاد لا فيديو نشوفوا دوز اكتيفيتي، نشوفوا اورال حيت ما فيهاش بزاف، وغنشوفوا ليكري غنصايبوا لا فان النهايه ديال لو كونت. كنا ديجا درنا البدايه، درنا لاكسيون، دخلنا ديالوج. دابا غنشوفوا النهايه، القصه ديالنا اللي بديناها كل مره كنديروا فيها مرحله، ودابا نشوفوا لا فان. ولكن نشوفوا هاد لاكتيفيتي ديال الاورال في حاله ما يعني خدمتوها، نشوفوا الاسئله اللي فيها وندوزوا ليكري. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا dire et restituer un poème. dire et restituer un poème. هذه عندنا شنو هو الاستاذ. انا وجدت لكم لي كيسيون اللي كيسول الاستاذ، اسئله اللي كيسولهم الاستاذ قبل ما تبداو تقراو. اول حاجه غيقول لك quel est le titre du texte، شنو هو العنوان ديال التكست. دونك هذا هو العنوان ديال التكست ديالنا ديال هاد البويم هادي. لو طون دي كونت، لو طون دي كونت يعني زمن ديال لي كونت. شنو هي كونت؟ قلنا غيسي ايماجينير، هي واحد قصه خياليه. دونك لو تيتر كيلون ني، لو تيتر هو لو طون دي كونت. quelle en est la source، شنو هو مصدر النص. quelle en est la source، دونك مصدر هو هذا. انا كنقول لكم حتى اللي ما كيعرفش الفرنسي ما يضيعش عليه هذه النقطه في الامتحان. ما كتعرفش ولكن الاستاذ ملي كيقول لك المصدر راه صافي، راه مصدر اخر حاجه هنا كتهزها وكتكتبها. يعني جون نكتب لكم غير السميه الاولى. بوان صافي تكملوا. quel est le genre du texte، هذا لو تكست هذا اللي عندنا شنو هو النوع ديالو، شنو هو لو جونغ ديالو، شنو واش هو بياس دو تياتر مسرحيه، هو واش كونت، شنو هو لو جونغ ديال هذا النوع. هادشي اللي عندنا شنو هذه بويم يعني قصيده شعريه. هادشي عندنا بويم. لو جونغ يعني النوع ديال داك الحاجه اللي كتقراها. ان بويم. دونك هنايا عندنا connaissez-vous Robin des Bois، واش كتعرفوا connaissez-vous Robin des Bois. شكون هو هاد Robin des Bois؟ هنايا عطاونا واحد لو كونت وداروا لنا فيها التصاور. هذا هو Robin des Bois. وعندنا هنايا بزاف ديال لي بيرسوناج. عندنا هنايا شوفال، اون ارمور. دونك هنايا يسولكم استاذ واش كتعرفوا Robin des Bois مثلا في لي كونت، في الحكايات، في الروايات. دونك بالنسبه كسؤال يسولوا لكم اللي ما عارفوش نكتب لكم شكون هو غوبان دو بوا. هو يعني هو كان ديما يعني في هذه النيرو هو بطل. دونك ايرو هي بطل، النيرو كي هنا عندنا النيرو هو واحد البطل كي غون او بوبل، كيرجع البوبل يعني الشعب ديالو لارجون، كيرجع ليهم لارجون اللي تسرقات ولا اللي خداوها شكون لي زامبو. كي لويا ايتي شكون هو النيرو كي غون اللي كيرجع او بوبل لارجون كي لويا ايتي. يعني هنا كنهضروا كي لويا ايتي اون لوفي يعني تسرقات ولا يعني اون لوفي على حسب لو سونس اون لوفي par les impôts. هنا هاد لي زامبو يعني ضريبه لي زامبو. دونك هذا ايرو. دونك هنايا un euro qui rend au peuple l'argent qui lui a été enlevé par les impôts.
دونك هادو لي كيسيون اللي يقدر يسولكم أستاذ قبل ما يبدا يقرا لكم البويم. دونك دابا حنا نقراو البويم ديالنا. Le temps des contes. S'il était une fois, nous partirons à l'aventure. Moi, je serai Robin des Bois et toi, tu mettrais ton armure. يعني s'il était une fois يعني كتر على كان يا ما كان اللي كنا نمشيو حنا لافونتور المغامرات. moi je serai انا غنكون هو روبان دي بوا يعني انا غنكون هو هذا. et toi tu mettrais وانت غادي دير ton armure يعني غدير l'armure هو هذا. nous irons sur nous irions sur nous allons. هنا نوع ديال هاد لو شوفال هذا. animaux de belle prestance يعني المظهر ديالو زوين يعني animaux يعني ماشي اي شوفال اختار. nous serions armés jusqu'aux dents يعني غنكونوا ارمي مسلحين jusqu'aux dents يعني من راسك حتى رجليك. انا دون هما السنان زعما كلك مسلح ارمي وداير ارمور. parcourons des forêts immenses يعني غادي ندوزو من الغابات يعني immense يعني ضخمه. s'il était encore une fois يعني لا كنرجع داك الوقت ديال شحال هادي يعني كان يا ما كان. vers les châteaux des contes bleus je serai le beau-fils du roi يعني غنكون انا هو ولد لو روا. et toi tu cracherais le feu وانت cracherais يعني تخرج لو feu من فمك. nous irions trouver بلونش نيج غادي نلقاو بلونش نيج. بلونش نيج هي هذيك لا برينسيس اللي كانت عندنا في لو كونت اللي ماتات واللي نقضوا هذوك الاقزام داك القصه. دورمو دون سون سيركو يعني كانت ناعسه في داك القبر ديالها. دو فير ديال الزاج. nous pourrions croiser le cortège de Marlborough revenant de guerre. s'il était encore une fois au balcon de monsieur Perrault. هذا هو لوتور اللي كيكتب هاد لي كونت يعني زعما من البالكون ديالو هذا هو اللي كيكتب هذا هو لوتور. دونك هذا هو l'écrivain هذا هو لوتور اللي كيكتب لي كونت. nous irions voir ma mère l'œil qui me prendrait pour un héros يعني اللي تاخذني بحال اللي تعاملني كوم ان هيرو يعني كوم ان هيرو بحال بطل. et je dirais à ces gens-là moi qui suis allé dans la lune انا اللي نقول لهم راه انا اللي مشيت لا لون القمر. moi qui vois ce qu'on ne voit pas quand la télé le soir s'allume. je vous le dis vos fées vos bêtes. les fées هما داك الجنيه الصغيره اللي شفناها في سوندريون. les bêtes يعني les animaux font encore rêver mes copains يعني كيحلموا بهم اصدقاء ديالي. et mon grand-père le poète وجدي le poète quand nous marchons main dans la main. زعما جدو غادي كيحكي له وشدو بيد وكيحكي له في القصص يقول لهم زعما انا راني مشيت وجبت هذا الشيء يعني هو كيقول كور رجع بيا الزمان سي تيتيون كور فوا يعني كان ما كان. دونك هذه هي البويم ديالنا. هنا لا بروميير كيسيون قال لك جو ريليف دي اكسبرسيون كي رابيل لي كونت نجبد العباره اللي كت عندها علاقه بلي كونت. هنا عندنا بزاف ديال لي زيكسبرسيون اللي هما ديال عبارات يعني من الشون ليكسيكال ديال لو كونت من الحقل الدلالي ديال لو كونت. هنا شنو عندنا هذه كدل على ايش ها هي سيليتي اون فوا هذه. جو ريليف هنا راه بزاف العبارات اللي هما اصلا كيهضروا على هذا الشيء ولكن اول حاجه واهم حاجه هي اللي كنبداو بها. دونك العبارات اللي كنبداو بهم لو كونت. دونك شوفوا دوزيام كيستيون. je relève le nom d'une fille qui est personnage principal d'un conte célèbre. من هنايا غنجبد السميه ديال واحد البنت اللي هي الشخصيه الرئيسيه في لي كونت واحد لي كونت سيليبر. هي هذه اللي قلنا بلونش نيج هي هاد البيرسوناج برينسيبال. Trois, je relève le nom d'un auteur
كي écrit des contes. سميه ديال الكاتب اللي كيكتب لينا لي كونط. وقلناها الكاتب شكون اللي كتب لينا لي كونط؟ هو هذا بيرل، مسيو شارل، سميتو شارل quatre. Je précise نحدد l'animal qui est désigné par le vers. le vers شنو هو le vers؟ دابا في التكست جمله كنقولوا لها فراز، في مسرحيه كنقولوا لها ريبليك، في قصيده شعريه كنقولوا الجمله فيغ، ما كنقولوش لا فراز، كنقولها فيغ. دابا هو قال لك جو بريسيز لانيمال كي ديزيني بار لو فيغ. شكون هو الحيوان اللي هضروا عليه في هذا لو فيغ هذا في السطر؟ اي توا تو كراشوري لو فو. هاي هاد السطر هذا قال له وانت غادي تخرج لو فو من فمك، كراشوري. اذا شكون هو الانيمال اللي قالوا عليه هاد الهضره؟ شكون اللي كيخرج لو فو من فمه؟ هو لو دراغون، هو التنين. La question 5. Je précise à partir des deux dernières strophes. شنو هما لي ستروف؟ قالك غنحدد من خلال جوج لي dernières strophes. لي ستروف هما هادو. دابا في التكست فقره كنقولوا لها باراغراف ياك، ولكن في قصيده شعريه ما سميتهاش باراغراف، سميتها ستروف. اذا هو قال هذه ستروف وهذا ستروف هادو سون دي باراغراف، ولكن في بويم كنقول لهم ستروف. دونك انا قال لك شوف ليا في لي ديرنيير، يعني في جوج الاخرين هادو، هذا وهذا شنو غادي نشوفو؟ celui qui dit je n'ai pas un personnage des contes. ان هاد لو جو هاد لو جو ماشي بيرسوناج ديال لو كونت. هنا السؤال غادي نشوفو جو، قال لك هنايا هذيك جو على من كتعود، يعني هنا اللي بغاو يقولوا هنايا فهاد لي ديرني ستروف كو سولوي كي دي جو ني با ان بيرسوناج دي كونت، يعني نحدد ان هاد جو ماشي بيرسوناج دي كونت، يعني هو ماشي شخصيه. هنايا جو بريسيز بارتير لي دو ديرنيير ستروف، غنحدد من خلال هاد جوج لي ستروف الاخرين، هاد الفقره هادي وهادي شنو غنحدد؟ كو سولوي كي دي، هذاك اللي كيقول جو ني با ان بيرسوناج دي كونت، ني با ان بيرسوناج دي كونت. دونك ها هي جو فو لو دي. دونك هنايا عندنا هنا جو دونك جو فو لو دي، فو في، فو بيت. دونك هنايا عندنا جو، يعني دونك هنايا شكون هذا اللي كيهضر؟ هو لوتور. يعني هنايا شكون عندنا؟ هو في الجواب لا ريبونس هو تكتبوا لوتور. هنا ماشي بيرسوناج من هنايا، هنا عندنا هو لوتور، يعني هاد الدرني ستروف كيبين بالله هو غير يعاود etc. Je relève dans la dernière strophe des indices qui montrent que les contes anciens sont encore aimés. قالك جو ريليف غنستخرج من لا dernière strophe، هذا الفقره الاخرى لا dernière strophe شنو غنستخرج؟ دي زانديس، دليل كيمونطخ كيبين كو لي كونت اونسيان، ان هاد القصص القديمه سون طونكور ايمي، يعني انهم مازال الناس كيبغيوها وكيحبوها. يعني شنو اللي غنبين هنا من هاد الاخر؟ جو فو لو دي فو في فو بيت فون اونكور ريفي مي كوبان، هي هادي، يعني هاد الشيء هذا كيحلموا به الناس، ريفي مي كوبان. دونك هذا هو لا ريبونس. دونك دابا باش ما نطولش عليكم، هذا الشيء يبقى الاستاذ يقول لكم قراو هادو، غتحفظوا هذا الشيء، غتعرضوه في القسم. دونك دابا شنو ليش ندوزو ليكري. عندنا هنايا 72، نشوفوا عندنا صفحه 72 ريديجي لا فين دان كونت. في العنوان ديالنا شنو غنديروا؟ غنصايبوا النهايه ديال الكونت. الكونت باش نذكركم هي اللي درناها المره اللي فاتت، هذه اللي درناها المره اللي فاتت في لاكسيون، اللي ما لقاهاش نخللوا اللين ديال سميتو. هذه قلنا لو لون دوما لو بوفر، درنا لاكسيون ديال هذه القصه هذه، غتلقاو الفيديو راه شارحاه دابا، ودرنا لاكسيون درنا الديالوج. دابا نديروا النهايه ديال هذاك لو بيزون الفلاح اللي مشى باش ينقذ لا برانسيس،
وقلنا مشى في الغابة وخرج له هذا وهضر معاه ودراغون مشى باش ينقذها ويجيبها للدار باش ياخذ مكافأة. دونك القصة كانت هكا في البداية. دابا خصنا نديرو شنو مطلوب منا؟ مطلوب هي النهاية. هيا قالك plusieurs parties du conte sont déjà rédigées. يعني نصايبنا بزاف ديال لي بارتي ديال لو كونت. ايماجيني تخيل بوي ريديجي اون فان اوغوز. يعني هذاك القصه ديالنا اللي كنا درناها ديال داك الفلاح اللي مشى ينقذ الاميره، غنصايبو دابا نهايه. صافي سالينا ودرنا لاكسيون، غنصايبو نهايه ا سو كونت، نصايبو نهايه. دونك هذا اكزامبل ديال النهايه. enfin le pauvre paysan. يعني صافي كتعطي النهايه. النهايه ضروري انا خصني ندير واحد لانديكاتور دو طون اللي كيعلن ليا على النهايه، هو هذا. يعني واحد المؤشر اللي كيعلن على النهايه هي اونفان فينالمون. يعني كنبين واحد صافي راه عندي لا فان. اونفان لو بوفر بيزون فيني. يعني ملي مشى ودابز مع دراغون وهادي النهايه هو لقى لا برانسيس، لقاها في الاخر. فيني باغ تروفي لا برانسيس، لقى لا برانسيس سين اي سوف. يعني سليمه، ما طار لها حتى شي حاجه، ما مقيوصه ما والو. اي لا غامنا داها او شاطون، داها للقصر. يعني رجعها عند لو روا بواها. لو روا était heureux, il se réjouit de son courage. يعني وانها كان كيتباهى وفرحان بالكوراج ديالو، بالشجاعه ديال هاد لو بيزون اللي نقد له بنته. لو جور سويفون، يعني لا غدا النهار الموالي، لو روا اورغانيزا اون immense fête. لو روا نظم واحد الحفله كبيره، دون لاكيل اللي فيها اللي في هذيك الحفله il annonça le mariage، علن على الزواج دو بيزون avec la princesse. يعني علن على الزواج ديال بيزون مع باش تحيد شوف كاينه صح دون المارياج دو بيزون avec la princesse. صافي علن على الزواج ديالهم. il vivait heureux، عاشوا فرحانين. اي دوني وعطاو او موند، يعني جابوا للحياه، يعني ولدوا 3 بتي برانس. دونك هذه هي لا فان.